محمد صاحب التاج والمراج والبراق والألم دافع البلاء والوباء والكهف والولد والألم اسمه مكتوب مرفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الدهاء بدر الدجى سجد نور الهدى قافر مصباح الظلم جميل الشيم شكيل من صاحب الجود والكرم والله واسمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والميراث سفره سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نذير حرمين امام القبلتين وسيدتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين ذات الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد بن الله يا ايها المشتاقون بنور جماله بلغ الهدى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع صاله صلوا عليه واله واصحابه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر ولله الحمد